مرحبا، السلام عليكم. أبو الحكم النحلاوي. أمسيات وعدكم برقم ومشان نتعرف على مصر وعلى الشي اللي عم يصير. هلا راح أعطيكم الرقم، وهذا الرقم هدية مني إلكم يا بنات الأردن يا بنات لبنان. سجلي عندك هذا الرقم إذا كنتوا بتحبوا صح يا شاب السوري، إذا صح بتحبني تفرج عليها، اقرا الحالة وشوف الصورة على الواتساب. 00 1 6 1 9 8 4 2 2 4 2 8. هي هدية، هذا رمز الأردن، بس اكتب هالرقم لحاله راح يطلع. انتو اللي عم تحكوا على بنت السورية، بنت السورية بالمخيم القاعدة اللي عم تقول عم بعدي وعبالية بتضحك لي، على فكرة هي ما عم تضحك لك أبدا. إذا ابتسمت في وجهك بتكون هي مضيعة فردة اندرتها، ضيعة فردة اندرتها واختلفت فيك، فكرتك انت. انا ماني ساكن بالمخيم، بفتخر اني اسكن بالمخيم مع اولاد بلدي على فكرة، بس زعلت كتير لما شفت اهل لبنان. يكفي يكفي هالشي، عيب عيب عليكم عيب. شوف لي هالرقم هاد واعطيني رأيك، واكتب على الفيسبوك الأردن، بس اكتب لي الأردن وتفرج رح يطلع لك، واكتب سوريا لشوف رح يطلع لك شي سوري ماشي. ولو طلع لك، انا شفت اسمين سوريين بس هن مصريين وعم يقلدوا علينا. تفيق على شرفكم يا اهل مصر ولبنان والاردن كل بلاد العرب، والله عيب عليكم. والله انا بارك في تركيا احلى استقبال، والله عيب. تفرج لي هالرقم واعطيني رايك. ابو الحكم النحلاوي معكم دائما، حب الوطن وحب كل واحد سوري، وبحييكم كلكم يا اهل وطني، وبفتخر اني ابن سوريا.